السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. وليد الركراكي، جائزة الملك محمد السادس كتكافئ المسار هذا الطويل من خلال المجهود اللي داروا صاحب الجلاله لتطوير الرياضة، ليس فقط على مستوى البنيات ولكن ايضا على مستوى النتائج. اول حاجة احنا فرحانين هذا le trophée على سيدنا، الله ينصرو. بان لي il est mérité على la vision اللي عنده، اللي دار اما في المغرب اما في l'Afrique، اللي حتى من الاول قبل la Coupe du Monde، la vision اللي كان عندهم على l'académie محمد السادس. donc واحد vision اللي نجحات الحمد لله، ومزيانه مزيانه ملي l'Afrique تعطوا له هذا le trophée باش تعطوا له هاد la reconnaissance ديال l'impulsion اللي حتى الكره في l'Afrique. وحنا فرحانين بزاف وجينا justement باش نشوفوا هذا الشيء ونفرحوا معاه في هذا le trophée. الاحساس ديالك انت كمدرب اللي ساهم ايضا يعني في صنع جزء من تاريخ ديال كره القدم المغربية؟ لا، احنا فرحانين ملي كتجي هنا كتحس ب le respect اللي عندهم الناس على المغرب، وهذا الشيء ما كانش يقدر يكون ولا ما كانتش هاد la vision ديال سيدنا الله ينصرو. وصراحة هاد l'annonce ديال la Coupe du Monde، كاس العالم 2030، اللي نقدروا نجيبوا الكاس العالم في المغرب، c'est incroyable. واحد فرحه كبيرة كمدرب، الحق كمغربي. كتبان من المغرب دابا هي اللي كت représenter l'Afrique، وغيكون un challenge كبير لينا ان شاء الله باش نجيبوا la Coupe du Monde هنا وباش نفرحوا الشعب ديالنا و l'Afrique حتى هي. كيفاش كتشوف الترشيح ديال المغرب والبرتغال، بلد ديال الكره، اسبانيا بلد ديال الكره؟ وهذا الشيء اللي قلت، ماشي غير candidature اللي كتخلي الانسان اللي كيبغيو الكره يبغيو هاد la candidature. البرتغال بلاد ديال الكره، اسبانيا والمغرب. عندك ثلاثة البلاد اللي قرابين، وحتى الناس يقدروا يتفرجوا في الماتشات ويسافروا. وصراحة بان لي انا ليلي c'est la meilleure des candidatures، وفرحه كبيرة ثاني لنا ولا جبنا ال Coupe du Monde في المغرب مع الجمهور اللي عندنا، تكون شي حاجة اللي ان شاء الله وليد، تكون انت مدرب المنتخب الوطني المغربي وتكون مزيد من الانجازات. وحنا مازال كنشوفوا غير الماتش ديال البرازيل اللي جاي، بحال اللي مهم هو البلاد، وهي ان شاء الله نربحوا هاد la candidature ونتقاتلوا على هاد la candidature باش نجيبوها في المغرب ونفرحوا البلاد ديالنا والشعب ديالنا ان شاء الله. نهاية المطاف هو ماشي مشروع على المغرب، مشروع ديال افريقيا. لا، اول حاجة ديال افريقيا. هادشي اللي في le discours ديال سيدنا سمعتو، الله ينصرو، il était clair، on représente l'Afrique، و la vision ديال سيدنا هي l'Afrique. وديما اي مغربي ملي كيخرج على l'Afrique ولا كيدير شي حاجه، ماشي غير على المغرب، حتى على l'Afrique. بالحق مزيان مزيان تكون بلاد بحال المغرب هي اللي كتعطي l'impulsion، والملك الله ينصرو دار واحد ماشي غير خدمة كبيره، خدمة اللي عمرها ما غادي تنسى. ان شاء الله نتقاتلوا باش نجيبوا هاد كاس العالم دابا.